يا نادر فرحات، ولا مرة مجوزة، مجوزة على دمة زلمة، ها بتدق عليها بنصص الليالي؟ لا عن جد انك انت بلا شرف، والشرف بعيد عنك كتير. ولا بتنطر جوزها ليغيب عن البيت تيجي بتدق عليها بنصص الليالي؟ طبعا مين هن اللي بيغيبوا عن البيت؟ فتوا عن الله بيغيبوا عن البيت. انت مين اعطاك الحق تيجي تدق علي؟ وجوزها كان بده اوسك، خبرت جوزها وجوزها كان بده اوسك، ها رحت قطعت ticket وهربت؟ لا. وأني شيعي من الجنوب. على فكرة كل حدا بده يطلع يقول أني شيعي ويضرب على صدره ويبهدل السيد علي الخمنائي، لا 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 لا، وقفوا عندكم هون. هون صهاينة، عملاء، كيان، كل الصفات الوسخة فيكم. انتبهتوا؟ انتبهوا، أنا مثل ما عم قلكم عن ثقة عم بحكي، مش إنه أنا بطلع ببعبع يعني من ورا الشاشة مثلكم.